السلام عليكم بناتي، لاباس عليكم؟ كي درتو؟ نتمنى على الله تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. بناتي وليداتي وصحاباتي وخواتاتي، كنقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. البنات غادي نديرو شوية واحد المسمن ديال الفران نشاركو انا وياكم. نديرو الدعاء ديالنا كالعاده: ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري، احلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، يا حي ايام برحمتك نستغيث، اصلح لي شاني كله لا تكلني طرفة عين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد واله وصحبه عدد خلقك ورضا نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك. ونبداو الصلاة والسلام على سيدنا محمد. عندي البنات هنايا واحد 450 غرام ديال الطحين الممتاز، انا كنخدم بالكنز دائما كنقولها لكم. غادي نديرو هنا في الكسعه، بسم الله، راه مغربل كالعادة دائما. وعندي هنا 130 غرام ديال طحين الفينو. غادي ندير البنات زعما عجينه عادية ديال الرغيفات. غندير شوية د الملحة، غندير واحد نص خمارة ما غنكملهاش، بسم الله. صافي ندير معلقه الخميره ديال العجينة. عندي الحبيبات ما عنديش المعجونه، هي درت معلقه. صافي هادشي اللي غادي ندير ان شاء الله يا ربي. عندي هنا حليبه دافيه تقريبا قيمة، المهم نص لتر ديال الحليب زولت منه واحد نص كاس وافي هو اللي زولت، واللي بقى غنخدم به دابا. غادي ندير هاد الشيء ديالي بحال العادة دائما. عندي هنا معلقه د العسل، صافي. وغادي نعجن بهاد الحليبه ان شاء الله، بسم الله. هاد الحليبه غنلفيتها البنات. نقدر نكمل هاد الحليب، نقدر ما نكملوش. ها هي بالحرارة ديال تبارك الله الدار سخونة، وعندي فيها الخدمة، عندي الطياب، وما محتاجيتش نسخن الحليب، هو دافي الراس وداكشي باش كتشوفوني درتو هنا وعيت نخوي. هانتوما البنات، ها هي دابا ديك السهرة كانت ليا مريمه بناتي، دائما كنقولها لكم حيت انا ما كنقدرش ندلك. دابا ها هي راني بناتي ما تصورتليش واحد المعلقة ديال الزيت درتها، ولكن جبرناها ما مصوراش، انا قلتها لكم. دابا هي هاد العجينة ديالي، هانتوما البنات غنقسمها على 4. دابا خليتها على ما ذوبت لي مريم الزبيده والزيت وحطات لي المسائل باش غنخدم. دابا غادي نهز هادي وحيده، غنخلي هادي نخدم وحده بوحده، انا غنخدمها قدامكم البنات. عندي هنا واحد معلقه كبيرة ديال مايزينا، وهنايا عندي هاد الكمية ديال الفينو تقريبا شي 3 المعالق. غنخلطهم مزيان باش نخدم بناتي. وعندي هنايا زليفه مخلطه فيها الزيت والزبده. صافي غنخلط هاد المايزينا مع هاد الفينو. وغادي نبدا ان شاء الله نخدم انا وياكم. غادي ندير هكا نطلق شوية اليدان هنا. بسم الله. العجينة غندلوكها مزيان البنات، شتي وهانتوما غنطلق الخبزة كاملة. باش غادي ندير البنات، غادي ندير شوية ديال الليدان، هادي غنخلطها عندي انا زبدة وزيت البنات. يدي شوية باش نقدر نهز النشا، حيت غادي يلصق لي الطحين في يدي. وسمحوا لي هكاك البنات، هادي عادتي في الخدمة، الله يرحم الوالدين. شتي بهاد الفيلم اللي كيكون مخلط هكا كنحاولوا نديرو هكا. صافي هادشي اللي كاين. وغنبدا ندير بحال هكا. بسم الله. هانتوما شوفوا الطويات، نحاولوا نقادو الطوية مع الطوية، الجنب مع الجنب، وحنا كنهانتهم. بسم الله. ومن طبيعة الحال مرة مرة كنديرو هكا، حيت كيبغيو يكونوا ليدام فيهم. هادو غا كينشفو، حيت في الفران ماشي دون مقلة. هانتوما شوفوا البنات دابا هكا بناتي وليداتي الله يخليكم. واحد السيد كيتقلق ولا وليد ولا والله ما عرفت. ايوا مزيان ما يتقلق عليك غير اللي كيبغيك، هو اللي غادي يبقى فيه الحال ويتقلق عليك. انا والله العظيم الا بكل فرح كتجيبوا هاد الجنيبات هكا كتثبتهم. صافي هذا هو النتيجة، ها هي حصلت عليها. غادي نخلي عاود هكا هادي على جنب ونعاود ندير وحده اخرى. البنات انا قسمتهم هكا مربعات صغار، انا بغيتهم صغيورين، ما كنبغيش داكشي كبير. انا كندير وحيده على وحيده بحال هكا وكنحط، وغنخليهم يرتاحوا على خاطرهم، ونعاود ندير وحيده على وحيده. هانتوما شوفوا هكا غنمشي وحيده على وحيده. هذه شوية جات كبيرة ولكن ماشي مشكل، نبغيو صغار ما حتى تقطع، زعما كل واحد يقطع علاش داس اللي بغا. انا كنبغيهم صغار، ولكن هذيك التلات الكبيرة في يدي ما عندي ما ندير، خديتها. نمشي على هاد الطريقة بناتي اللي وريتكم، نرجع انا وياكم ان شاء الله. هانتوما بناتي اللي كملتهم كاملين، هانتوما كملتهم كاملين. دابا غنبدا نوجدهم انا وياكم. انا غنديرهم على شكل مسمنات صغار، رغيفات. هادشي اللي غادي ندير. هانتوما كنديرهم هكا على شكل شوية طولي بحال هكا، voilà هكا دغيا دغيا كيمشيو معاكم حيت العجينة زوينة ومطلوقه صافي. وغندير لهم شوية ديال الشكلاط، رغيفه د الفران بالشكلاط الدراري على شكل petit pain، ما هما petit pain ما هما رغيفات كيف ما حسبتوهم. المهم شي حويجات ديروا بها ال goûter للوليدات وصافي، ولا حتى للناس الكبار ولا صافي. وكندير الهضرة حيبه هكا بحال تقريبا غندير petit pain ولا عي باش نثبت العجينة بحال هذا المنظر هذا. هاد الجهة هذه هي اللي كنحطوها لتحت، نكملهم بحال هاد الطريقة. نعاود نصاوب معكم وحيده. شتي هما راه كيخمروا، ما كنخليهمش يخمروا حيت انت كتخدم فيهم هما كيخمروا سبحان الله. دابا حيت الصيف البنات الصهد بزاف، ما نقول لكمش انا المحل كي عندي سخون والله الا بزاف كاع الحليب وما سخنتوش، درتو عي هكاك شتي بحال هكا. دابا انا كنخدم بيهم هما كيخمروا في يديا، ما احتاجيت لهمش كاع نخليهم لا يخمروا لا والو. ها انتم شوفوا كندير هاد الطريفات، اللي ما بغاش يدير الشكلاط ما يديروش، ولكن كنديرهم هكا كيجي مزيونين. كنثبت هذا الحيبه هكا، نعاود ندير هادي صافي. هما ثلاثة الدورات صافي، ونحط هكا وحيده على وحيده باش ندور ديك الساعات نديرهم في الصينية اللي غتدخل الفران. نعاود ندير بحال هكا، هانتوما كنعرض شوية هكا وندير الطول. كنحاول نجمع الجنيبات ونقادها شوية بيديا وصافي، ونعاود نفس العملية. نعاود ندير هاد الطريقة ديال الشكلاط، كيكونوا عندي دائما معتمدين عليهم في التهزيم الجديد صافي. هانتوما شفتوا جوج تيات، الثالثة كنحطوها لهنا. هانتوما البنات شوفوا هذا الحيبه كتجي هنا لتحت دائما، باش كتجي هي اللي كتقبط لنا العجينة ديالنا. ما كتمشي على هاد الطريقة البنات. نزيد حداكم وحيده عاد نكمل. بناتي وليداتي، حتى الوليدات كنهضر معاهم، خوتي رجال اللي كيشوف، العيالات، الحاجات اللي قدي واللي قل مني، كنقول لهم مرحبا بهم وكنشكرهم كاملين بزاف، وكنشكرهم كاملين بزاف بزاف بزاف. انا دائما كنقولها لكم حيت راه هذا الشيء انا كتشجعوني وما كان ما كنسلمش، كنقول نقول لا ندير نخدم علاش لا. انا كنتنوس نتوما وكذلك عاود لي شي حويجه عاود ناسيها شي حد كنفكروا بعضياتنا، وهذه هي الدنيا حنا ماشيين فيها. هادشي اللي كاين. ها نتوما البنات هاد الطريقة غنمشي عليها نكملها ونديرهم في اللاطه ونرجع انا وبناتي ان شاء الله. دابا ملي كملتهم انا غنجمع هاد الرغيفات ونقرصهم بحال هكا، نقرصهم شوية كلهم انا دزت عليهم. دابا غادي نقرص هادو عاود اللي باقي ما قرصش هما هادو. راه كتكون مريم كتصور وكتمشي داكشي باش كنهضر معكم وكنعاود نرجع لحاجة اخرى. كلهم غنهبط عليهم شوية هكا، ماشي بزاف غير باش ما يجيوناش غلاض. شتي صافي كامل غندوزهم هكا ونغطيهم. دابا عاد غادي يخمروا واحد شوية قبيلة البنات، راه حنا يدو في الدخا حيت دغيا كيخمروا، كنبقاو غير كنخدمو نيشان، ما تنخليوه يخمروا حتى خميره. حتى لدابا ملي كنقاضيو عاد غنخليهم شوية يخمروا في اللاطه ونشعلوا عليهم الفران، يدخلوا الفران. ندهنهم شوية بالبيض، درت واحد البيضة غادي ندهنهم شوية بالبيض وندخلهم الفران على ما يخمروا لي تقريبا واحد القسمين بالمكانه. ها هي خمروا اما كاملاش، لحقاش البنات انا كنقول لكم كاين الصهد بزاف. صافي كتبقاو تقادو بيدكم شوية هكا باش يجيوكم معضين زعما وتحطوهم متولين في الغطار. كتجمعوا شوية هاد الجنيبات هكا باش صافي. غنكملهم دابا البنات يخمروا ونرجع معاكم. هانتوما بناتي دوزوا معنا واحد ربع ساعة د المكانة خمروا. ها هي مريم تدهنهم وغتدخلهم ان شاء الله الفران كيسخن، غادي تنقص الفران شوية وتدخلهم يطيبوا، ومنين يطيبوا من التحت يبان لها طابو غتعاود تولي تهبطوا من التحت. واللي عنده الفران ديال الغاز ديال عفوا ديال الضو راه غادي يشعل الحرارة ديالو، راه كتكون عالية شوية ماشي حاضره، غادي يدير 180 درجه ويدخلهم شاعل العافية من التحت ومن الفوق، غادي يطيبوا غيبانوا لهم من الدجاجة. دائما كنقولها لكم هو الفران الضو راه تيبان راسو. صافي وغادي يطيبوا وتخرجوهم ان شاء الله. دابا ملي سخنا الفران غادي نديروهم الفوق، غادي نقش شوية حيت مجهد بزاف، جهتو غير تيسخن ليا. غادي نخليهم الفوق يتحمروا وغادي نهبطهم من تحت يكملوا. وليداتي وبنيتاتي وخواتاتي كنت كنقول لكم ها هما الريفات ديال ماماكم امينه، هادشي اللي عطا الله، هادشي اللي كنا كنديرو شحال هادي، وغا جاو زويونين. نشوفوا كي دايرين طيبين. ودرت لهم شوية الليلة، هانتوما شوفوا شتيوها، هانتوما شوفوا اللي بغيتو تسميوهم سميوهم، بريوش، رغيفات، مسمنات، petit pain، اللي بغيتو تقولوا له قولوا لهم. المهم ها هما شي حاجة مزيونه اللي دوزو بها ال goûter ان شاء الله هاد العشية. هما هادو ال petit pain ديالنا ان شاء الله جربوهم ونسأل لكم يا ربي ونتوفق انا وياكم الخير، وتنحبكم وتنحماق عليكم وتنستودعكم الله لا تضيع ودائعه. فيديو اخر ان شاء الله بحول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، في امان الله وحفظه.